السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير، إن شاء الله هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الأحوال يا رب. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، إن شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم. خليوا لي تعليق طيب كما العادة تشجيعا لي، وربي يجازيكم كل خير. اليوم البنات كما راكم تشوفوا هنا BM، راكم تشوفوا راه en face ليكم. غادي ندير بكم جولة خفيفة ظريفة في BM. تعرف شوفوا هذه شحال ما جيت ال BM، كنقول لكم فاوق اخر مرة هذه شهور وشهور وشهور قبل ما نمشي كامل للعمره. العمرة مشينا في décembre، novembre، بالك novembre، septembre ملي مشيت ال BM. هذه شحال ما مشيت صراحه، ولا مشيت من مور في، لا لا لا، رمضان ما مشيتش، ومن مور رمضان ما مشيت، سمانه من قبل رمضان ما مشيت. المهم ولا علينا، حبيت نجي نشوف جديد واش كاين واش ما كانش وصور معكم. وحبيت في هاد la vidéo، شوفوا قبل ما نكملوا la vidéo نكمل لكم الهضره. la vidéo ما راش فيها غير جولة، على بالكم بلي راني نخلط لكم هاد الايامات في الفيديو باش ما تملوش، ندير لكم جولات و en plus روتينات ولا وصفات ولا ça dépend، des fois هكا des bons plans، des fois حاجة كيما هاد النهار غادي نشارك معكم واحد ال bon plan. تعرفوني الصدق والمصداقيه، والله راكم كيما خواتاتي، اي حاجة نكتشفها ولا نتعلمها ولا نحب نجي نجري نقولها لبنات اليوتيوب surtout، نقولها لكم. شوفوا عندي هذه شحال وانا نشوف الناس تكوموندي على تيك توك شوب، وبعد غنية صاحبتي هي كانت تكوموندي على تيك توك شوب. هذه شحال كنت نسمع تهضر عليه ونشوف، وراني نشوف بزاف ناس راهم يشريو على تيك توك شوب. وغير باش نوضح، تيك توك شوب هو غير صحاب فرنسا، غير صحاب ماشي فرنسا، يبان لي اوروبا، المهم بلدان معينة عندهم تيك توك شوب. سما في الجزائر وكامل ما كانش. اللي عندهم الحساب تاع تيك توك شوب بال numéro تاع فرنسا وكامل، automatiquement يطلع لكم تيك توك شوب، يعني la vitrine و les vendeurs فين يبيعوا الصوالح، تشوفوا les produits وكامل. المهم كنت نسمع بلي الناس تشري من تيك توك شوب ونقول bizarre، زعما راهم تايقين في التيك توك شوب، كيفاش راهم يشريو؟ راه كاين Shein، كاين Temu، كاين امازون، كاين شحال من site يشريو منه، علاش راهم يشريو التيك توك شوب؟ خاطرش حنا كنا نعرفوا تيك توك غير نتاع les vidéos تاع، اصلا تيك توك مدين عليه نضرة بلي غير نتاع الشطح والرديح، نتاع الشطح والرديح. صراحة هذه كانت بكري، كانت بكري التيك توك كانوا فيها غير الغنى وغير الشطح والرديح. اليوم حتى انا صراحة ما كنتش كامل دعوتي مع التيك توك، نحب بزاف الانستغرام واليوتيوب، بصح مؤخرا راني ندخل بزاف للتيك توك، مانيش عارفه وعلاش. صراحة كي راني ندخل راني نصيب غير les bons plans، الفيديوهات اللي ملاح، مواعيد، سما نتوما واسمو تتفرجوا، ماشي obligé غير الشطح والرديح. سما نتوما كنتو حابين تبعوا الشطح والرديح يطلع لكم الشطح والرديح، كنتو حابين حاجة مفيده، حاجة bon plan ولا يطلع لكم، نتوما واسمو تختاروا. هذه هي. المهم كنت نهضر لكم على تيك توك شوب. اليوم قلت لكم راني ندخل وراني publier بزاف في التيك توك وكامل، راه عاجبني يا راني ندخل نشوف تيك توك شوب. قلت حن النهار دخلت نشوف les produits، قلت والله وعلاش لا نسيي نشوف هاد تيك توك شوب الناس دايرة تشري منه. شريت اول حاجة نشري، اول خطوة نديرها ونشري هاد ال collier. صراحة شريته بدراهمي، والله الا خلاني مخلصاتو بدراهمي. شوفوا كي دخلت نشوف les prix ومشيت نكومباري، كيما هاد normalement aspirateur، دوك نوريها لكم، شريتها، مشيت نكومباري les prix مع les sites وحدين اخرين، صبت moins cher، moins cher، en plus la livraison gratuite. شوفوا هاد l'aspirateur خلصتها 9 اورو شحال، المهم هو فياش 10 euros، 9 euros شي حاجة. مشيت شفت في Temu، Temu اللي يبيع رخيص رخيص رخيص، صبت 10 اورو، قريب 11 اورو je pense، هادي بلا livraison. الاخرين تاني غالية ولا ما ماشي زعما شفت موديل واحد اخر ولا قارنت نفس الموديل وصبت باللي تيك توك شوب هو ارخص، صبتها هي الرخيصة كاع في تيك توك شوب، تما شريتها من تيك توك شوب. البنات صراحة ما تراطيوش، اللي راكم ساكنين في اوروبا ولا وعندكم تيك توك شوب ولا غير شرو منه، وزيدوا قارنوها قبل ما هذا باش تتاكدوا. كي تحبوا تشريو حاجة روحوا شوفوا ال prix تاعنا، شوفوا ال prix تاعنا، وشوفوا دوك يطلع لكم باللي تيك توك شوب راه رخيص. شوفوا شريت هاد l'aspirateur باش نحلها، عندي المقص ما تخافوش، عندي ال matériel في l'auto، قلت لكم حبيت ندير كل شيء هكا اي حاجة محتاجه. شوفوا نحل معاكم نوريها لكم. شغل هذه شريتها، كانت عندي وحده صراحة وتهرست لي، ماشي تهرست لي، ولادي ما يخليوليش الصوالح. انا ولادي يخليو les jouets تاعهم ويمشيو يلعبوا لي بصوالحي. des fois نعيا نخبي عليهم ويعاود يغفلوني ويجبدوا الصوالح. انا قطعت كاع الكارطون، هي ما نحتاجوش. شوفوا هذه، قلت لكم صراحة والله شريتها bon prix تيك توك شوب. ça y est، دروك نحن نمشي نشوف في التيك توك شوب. شوفوا كيفاش دايرة هذه العفسه. هذه شغل راه فيها normalement ندير غير هذه. oui، صراحة شريتها هكا ل l'auto باش ننظف هكا الكوانات، وثاني شوف les tiroirs. شتي القجوره هكا، اوه قويه، خدت جيتها غير بصبعي. شوفوا فيها هذه باش تحمي لكم هذه، نحي هذا ال matériel. المهم ننصحكم الا حبيتوا تشرو كاش حاجة ولا روحوا تيك توك شوب. و déjà راني حاطه شحال من حاجة في la vitrine تاعي في تيك توك شوب تاعي، ماشي تيك توك، oui تيك توك. كي تدخلوا لميسا.dz.130، parce que في تيك توك عندي ماشي 13، 130. تدخلوا التيك توك تاعي ميسا.dz.130، تدخلوا le compte تاعي، الصفحه، دوك تصيبوا la vitrine. هذيك la vitrine راني دايرة فيها شحال من produit. دخلوا ضربوا دوره وشوفوا عجبتكم شي حاجة شريوها. المهم روعه. شوفوا نمشي نسيها معكم دروك parce que l'auto عندي شوية مسخه. راكم تشوفوا هنا البنات هذا الفتات وكامل. صبر نحي هذا نسيها معكم. شوفوا فيها البنات حتى هاد l'embout غادي نستعملو. سما la poussière اللي تكون حاصله ولا تقدروا هكا شغل تكنسوها في الاول. voilà البنات، شفتوا la poussière اللي كانت هنا كامل مشات. شوفوا ها كامل مشات. هذه ماشي poussière، هذيك شغل هكا مجروحة، راكم فاهمين. بصح هذه la poussière اللي كانت هنا هاي كامل مشات، هاي شفتوها روعه صراحة. الحاجة اللي عجبتني هي انه تاني رخيصة bon prix في تيك توك شوب. والله بنات من بعد ما نيطويت l'auto، شوفوا كانت حالتها حاله هنا. كي نقول لكم حالتها حاله، كانت معمره بشيبس. نحكي لكم كانت. المهم les miettes parce que ولاتي ياكلوا فيها، c'est normal. نيطوايتها بهذيك l'aspirateur، franchement ما شاء الله. غادي مش عارفه est-ce que نخليها spéciale l'auto نعاود نشري واحدة اخرى نديها للدار، مانيش عارفه، parce que نخليها هنا c'est mieux je pense pratique. المهم ولا علينا. شوفوا هذه تاع ولدي باش يلعب بال parc، خليها لي هنا معليش. bon نبلعوا l'auto البنات ونمشيو نديرو دوره في كما وعدتكم بي ام. ها هو صراحة بي ام يعجبني بزاف صوالحو، ونشري من عندهم شحال من حاجة عندي تاع الدار من بي ام. نمشيو نشوفوا الجديد والحاجة اللي مليحة ولا ماشي مليحة. اول حاجة البنات في الدخلة كي دخلت هنا فين راكم تعرفوا les bons plans، كاين هاد les produits. الحاجة اللي عجبتني هاد les étagères ولا oui étagères قلت لكم parce que c'est vrai فيها deux étages. شوفوا دوك تشوفوا هنا في la photo. المهم راهم دايرينها 6 اورو. شوفوا نقرب لكم، شوفوا هنا فيها deux étages. صراحة عجبتني هايلة مع ال doré جات روعه. هما هنا عند الدخلة les vases هادو 3 vases ب9 اورو. شوفوا هادي شحال، 1 euro، 1.92 euro. كشغل فيها شحال من جهة تحكموها منا. هذه شوفوا كيفاش، وهذه منا في les coins، وهذه باش تنشفوا هذاك الماء. البنات هذه تاع ال air fryer، شوفوا شغل جاية فيها même باش تسيباريو. راكم تشوفوا هاد le truc في الوسط باش تسيباري، وجاية normalement pliable. Oui، شوفوا، تقدروا زعما تبليوها كيما دروك انا مبليه باش ما تحكمش البلاص. ها هي هنا في la photo، وتسيباريو بها. Les paniers de rangement 4.94. صبر، جبت لكم وحده كيفاش دايرة في الحق، شابه. شفتوها اللي ديتها كان بال doré، هاد التفاصيل روعه. كاين هادو الكبار 12. البنات اللي يحبوا الصوالح ال cute، شوفوا لي هذا بانكيك. شوفوا هذا، شوفوا هنا هذيك شغل les sous verres، شغل هي كاطويا. شفتوا بسكويت هنا، les donuts، boîte شغل على شكل دونات. اللي يحبوا هكا صوالح cute. اما هنا ومازال ما كملناش، ما عاد هنا les mugs. شوفوا طوماط، شغل طوماط وهو mug. هادي les fleurs. اما هنا اللي يحبوا هكا، le prix مش عارفه. هيا يدخل بلاستيك تين، والله العظيم. شوفوا زادونا هاد الاخر، ما كانش كاين. Franchement اللي يحوس حاجة هكا تعربي، حاجة cute ولا BM، راه كاين. شوفوا حتى الاخر شغل على شكل فرينه، يا vase على شكل la boîte نتاع la farine. كارثه، كل مرة يخرج لنا العجب. شوفوا هاد ال sac هنا، شوفوا هنا جابوا شحال panier تاع ال pique-nique 30 اورو. فيها راكم تشوفوا فراشات، المغارف، هاد الاخر بالبلاستيك هذيك القاصح. ها فيه حتى les gobelets 30 اورو. هادي شحال شابه، عجبتني. Normalement هذا هو ال prix تاعها، ما خفتش، صبروا نفيريفي le prix هذيك تاع الاخر. Je pense هذا هو le prix تاعها. شوف كيفاش تجي هنا، صراحة شابه في ال décor. Sinon كاين عاود هكا. شوفوا هاد ال vase شحال شباب، كاين غير في ال blanc. كانش le prix ما كانش prix تاعو، ما كانش الصراحة. في ال rose شباب، la couleur تاع ال rose هايلة. هذا هنا الكراسة نتاع ال jardin، شوفوا تاع البلاستيك من هاد الجهة غير نتاع، شوفوا طبوق. المهم هنا غير اللي عندهم les jardins. شوفوا شحال هادي بني، هاد الباربيكيو 50 euros، بصح je pense électrique je pense. بصح شوفوا كاين وين ندير صوالح، كاين هذا فيها l'étage، هذا شباب. صوالح cute مازال ما كملوش، راكم تشوفوا. ها شحال عجبتني هكا هادي في البالكون، هايلة. عندنا بالكون ولا jardin تحطوا فيها، تغرسوا فيها النعناع ولا ديروا فيها الورد، هايلة. Le prix فيه راه تاع مخلطات، خاف نقول لكم ال prix ماشي هو. صراحة هاد ال sac عجبني هكا زعما باش شوفوا sac fraîcheur كي تمشوا ال pique-nique ولا ديروا فيها الباطا ولا حاجه، الماء ولا، باش يقعد لكم، يحافظ لكم على البروديه تاعكم. شوفوا 10 euros، هذا شباب، تعلقوه، ها يتعلق. بنات اللي هكا عندهم بنيتات ولا يشرو لهم حاجة cute، شوفوا هاد la trousse شحال شابه. المهم هنا صوالح هايلين، شوفوا هاد ال cahier. المهم البنيتات يحبوا هاد الصوالح. شوف بنات، هاد الاخر شغل جاية colonne، هيا colonne rangement 30 اورو. فيها هكا les tiroirs جو بهاد les paniers هكا. شحال فيها؟ 4 tiroirs. البنات هذا le tapis تاع salle de bain، شوفوا شحال شباب، ها هو le prix 7 اورو. هاد la couleur عجبتني، هادي جاية claire claire بزاف. بصح. بصح هذه هايله. ها هما، بصح solide، ça va، تقال. كاين هكا في transparent، كاين في ال vert، noir، vert، noir. كاين هاد الموديل تاني في ال noir، هاد ال marron ولا كيفاش داير. بقالي هادو، en plus ندير عليهم برومو 20 اورو. شوفوا شحال شابين. هيا شوفوا، جايين بها بالغلاقه، فيهم الغلاقه. البنات، هاد les pots هادو بيهم les étiquettes، je pense نتوما غير تكتبوا فيهم و ça y est. Le prix ها هو 2 euros 48. شحال كامل ولا الواحد plus ardoise الواحد. شوفوا البنات، صبت هنا هاد اللي قال لك sachet de 24 glaçons، شغل ساشيات هكا يجوا مقطعين وتعمروا فيهم الماء وديروهم في congélateur باش ديروا les glaçons. ندي هادو. شوفوا البنات، هناك les carafes، هنا les bouteilles. شوف، اوه، شوفوا هادو كش دايرين. شوفوا هادي تقدروا تستعملوها je pense حتى vase، ما يجيش غير carafe. شوفوا عاود هذا شحال شباب. كاين هادو، شوفوا لي هادي، 5 اورو، 5 اورو هادي. تاني هادي شابة، شوفوا شحال، 9.95. كاين حتى في الباج، هيك في الباج، بصح je pense ما بقالهمش هنا. هادي ثقيله، هادي راها برومو 10.95، هكا تاع السلاطه ولا. شوفوا عاود هادي 8.95، تحطو هكا فوق السلاطه ولا نص بالنص. عاود هادي باش دايرة سبراي، هنا وحده محلوله نوريكم. شوفوا شوفوا عاد هادي البنات شحال شابه، 1 euro 98. هاد العجب هنا، العجب. شوف هادي غير تاع السلاطه ولا assiette creuse؟ Non، ماشي هادي je pense. هو le prix تاعهم corbeille fruits تاع، non، oui، fruits، 12 اورو هادي. شوفوا هادي بقات التالية مهرسة، je pense مهرسة. بنات، هادي شابة، 6 اورو. حتى هادي ديروا فيها les fruits، فيها لي ديدات. صراحة هايلة، عجبتني. صبروا، هاك ديروا فيها هكا les fruits، تجي هايلة، تحطوها فوق plan de travail. باقي غير هاد الزوج هما هنا. ثاني هادي شابة، هاد le pot البنات عاود شحال شباب. ها هو le prix. هو normalement دايرين pot à sel، سما تاع الملح. نتوما تقدروا ديروا سما تحب العسل، سما تحبوا. شوفوا لي تاع الزيت، بصح يعجبوني. ال problème انه صغار، ما نحبش نبقى غير نعمر ونعاود، نعمر ونعاود، فهمتوا؟ نحب حاجه كبيره. شوفوا شابين بصح. شوفوا هذوك les pots اما هنا للواحد normalement، parce que هذا كبير. شوفوا هذا le pot الكبير. زيت عاد باقي les modèles، كاين هكا، كاين هكا. هادي شويه كبير، ça va يرفد. شفتوا؟ نعاود هكا. شوفوا هذا الشكل العجيب الغريب. كاين هكا صاي مبقاش تاع الزيت. شوفوا شحال عجبني هاد شوفوا ال carafe، oui شوف شحال هايل. sais pas شحال فيه من لتر، est-ce que فيه 1 litre، 1 litre et demi شباب. شوف 1 litre et demi حتى je pense غير هو باقي هنا parce que ما كانش le prix تاعو. شوفوا على هاد الكاس كيش داير، بصح خفيف، خفيف ريش هذا، غير توشيوه صاي مشى، c'est pas la peine. 4 بهم عادة 4. شوفوا le prix. شوف ال noir معجبيني، شوف هذا الصغير وكاين هذا الكبير. شوفوا هادي عاود هادي باش ديروا les fruits، شحال هايلين صراحة. هاد les modèles شابين عندهم تاع les fruits، زعما ماشي ما تصيبهمش partout، شغل موديل فهمتو، ماشي كامل الناس عندها. هذا شحال؟ 6 يورو. وهذه عاود اللي وريتها لكم 6 يورو. وهادو يعني des modèles عاديين فهمتو. هذه شابه عاود باش ديروا les ustensiles تاعكم. شوفوا كيش دايرة 4.49. هذه في ال noir. شوفوا هاد البلاطو هذا 15 يورو، جا شوية كبير 15. هاد ال mug عاود كيفاش داير، شغل منا في تقبه ومنا تقبه، تحكموا هكا وتشربوا. شوفوا سبحان الله. المهم 2 يورو 88. شوفوا البنات عاود هذا شباب وال prix ما كانش. شوفوا كبير سبحان الله. نعاود هذا 4 يورو كيما تاع Shein وكامل. قولي منا les carafes. شوفوا عاود هادي البنات، هادو شحال شابين، هادو تاع ال salle de bain صراحة عجبوني هايلين. شوف هكا ديروا مع هادي، هيا حتى اللي يدير le savon. كل البنات هاد la poubelle، شوف poubelle بلا le bois d'acacia صراحة هايلة. هكا ديروها زعما في ال salle de bain ولا حاجة صغيرة وظريفه ومليحه. شوفوا لي البنات باو شحال شباب، كاين هكا كيف هاد الفيغ، كاين غير هاد زوج 20 اورو. ها هما هنا les dimensions 240 على 220، 63 fois 63. هاد les paniers البنات ولا les boîtes de rangement 5 euros. La couleur عجبتني صراحة، مش عارفه الا كاين وحده هما الفوق. صبر نجبد لكم هادي la couleur كشغل جاية ماشي كيما هادو، نداري نشوفو غير هاد la couleur claire، بصح هاد la couleur foncée جاية marron هايلة، تهبل تهبل. En plus بالبلع، راكم تشوفوا بلي فيها البلع. شحال؟ 6 euros. Franchement مليحة، ندي وحده نديرها في ال toilette parce que راه خاصني حال l'étage باش ندير فيه les produits، ندي وحده للطواليت، ندي وحده هادي 15 اورو. ها هي تاع شابه la vérité، شوفوا شحال شابه. شوفوا لي بنات هاد البلاطو شحال شباب، en plus céramique ثقيل هكا تحطوه شباب. 7 اورو هذا. 7 اورو هكا ديروه تحت الماء، ديروه فوق ال meuble de télé ولا ما في table basse يجي شباب. Vase هايل هذا 7 اورو. شوف هايل 7 euros. Plateau شحال شباب هذا 9 اورو الصغير، شوف والكبير 13. شغل 5 اورو. هذا organisateur، شوفوا شغل جاية كيما الكتاب، بالك شغل هذا الجلد، ومن الداخل تحلو وتصيبوا فيه organisateur. شوف باش ديروا les bijoux تاعكم، هايل. دار 3 اورو. شوفوا la couleur، داري نشوفوا غير blanc. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا. وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا. وهنا البنات من بعد ما ال machine كانت تدور parce que درت les tapis نتاع ال salle de bain شفتوهم معايا، وثاني هذيك التريكو نتاع بنتي فردوس نتاع العيد اللي لبساتو في العيد من تحت la robe، كانت طاشاتو الا شفتوه بالصفر. صراحة انا قلت لكم بلي اي حاجة في ال blanc ما نكسرش فيها راسي مع les produits ولا directement ندير جافيل، وجافيل يعني هو يحل المشكلة. شفتو même pas خليتو غير 5 minutes، même pas غير مشيت خليتو هكاك في اللافابو، خليتو هكاك 5 دقائق même pas، مشيت حليت هكا البالكون كيما شفتو، نطويت رفدت الاخر، سقدت ال canapé ورجعت تم رجعت له. كي رجعت له نقيتو شفتو مش صبت les taches مشاو بلا ما حكيت بلا والو، هذيك les taches كامل مشاو. صراحة جافيل يقضي بالغرض، وجافيل من جافيل ماشي كامل جافيل كيف كيف، كاين اللي يجي قاطع كاين اللي يجي خفيف، ça dépend. انا قلت لكم هذيك الماركة نتاع La Croix نشريها من لوكلير صراحة تعجبني، قاطع بزاف، ندير غير هكا قطيرات يعني ما شاء الله. المهم كما شفتوا ولادي كانوا قاعدين فوق ال canapé parce que كنت ندير l'aspirateur، قلت لهم ما تبوجيوش، وكريم بالعاني شفتوه كان يحب يهود لي بالعاني باش يهبلني، زعما يحب يهود من ال canapé. المهم هادو هما الدراري ربي يحفظهم ان شاء الله. انا عارفه بلي راني عارفه بلي كامل الامهات راهم كيفي، وان شاء الله ربي يرزق كل محروم. هذه هي ان شاء الله يا ربي، كل واحدة متمنيه الذرية الصالحة ربي ان شاء الله يرزقك ويعمر حجرك يا رب العالمين. هنا كما شفتوا كنت déjà قصيت شحال من مقطع ما parce que الفيديو جاني طويل، معليش دوك نحط لكم في الفيديوهات القادمة ان شاء الله نحط لكم كامل الروتينات بالتفاصيل. هنا كما شفتوا فوت l'aspirateur الحالة كلشي كانت عندي نقية، ومن بعد عاد مشيت درت الفطور وراكم تعرفوا باقي الشغل. المهم هنا من بعد ما كانت ال machine تاعي كملت نحيت صراحة هاد les tapis كنت شريتهم اكسيون واحد المرة، جابوهم في اكسيون وكانوا برومو، كي شفتهم directement استغليت الفرصة وشريتهم. صراحة جايين épais غلاض وروعه، la couleur تاعهم شابه في ال salle de bain ما شاء الله. الا تلاقيتو بهم غير شروهم، بصح ما نعرف est-ce que يعاودوا يجيبوهم ولا لا. المهم هنا نكونوا وصلنا لنهاية la vidéo، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا في هذا la vidéo وعجبتكم الجولة في BM، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديوهات القادمة ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.